الخير في اللاوان. Bonjour, ça va? ولا قبل نبداو نتبع la mousse chocolat. هذه عاوني. Venez, كنت صحرا. Je vous donne la recette, les filles. Venez. تبع في دار cuisine. On va faire la mousse au chocolat avec les dattes fourrées. Venez, les filles. يدعيونا. راكي تسكنوا هكا شو تقدر في قشيشين. اكسر الفيستا وساقي ذي طيج رحمة ربي. ذي الويز الحلاقي. راكي تسكنوا هكا ضعوفة les filles. وغادي les noix وغادي les dattes تخمر les dattes fourrées ساقي avec les filles. وغادي les pistaches وكد les chocolats. Voilà, c'est مع la mousse chocolat. On y va, les filles. في دوك تملالين ها يلا فسيان. Ben voilà, voilà, suivez-nous, les filles. اه كيش ممثل l'équipe سنة تعسل. يلا الكوزينة. Bisous. صباح الخير عليكم الأحباب، كي راكم؟ أنا صباح الحمد لله، إن شاء الله راكم كاع بخير وعلى خير، إن شاء الله راكم كاع بخير. إن شاء الله aussi رمضان جاكم خفيف، أنا جاني خفيف هاد السنة الحمد لله. راني نطيب في la mousse chocolat. نقول لكم les mesures, mes chéries. هنا عندنا 225 grammes de chocolat noir، عندي 7 œufs، un sac de vanille, de sucre vanillé. نخدم هكاكي les chocolats ني تاخذ ماني حمام. Je le mets comme ça غادي يفسي. Ici, je vais partager les œufs. يا مع ال jaune وحدس ال blanc وحدس. مع ذلك كيس كتروي دابا غادي السابعة ما يعاد ال blanc neige. Voilà البنات كيفية تنفسي le chocolat ني. Voilà, presque مع sucre vanillé يتملى لينا blanc de وليت بقات تفنتي ملي لينا كيف التسمية نتاع الشوكولا ياكي فاك bien تسخن ملي الشوكولا ما تاوي bien, les filles. Voilà, هكا كنتي تفاكا la pâte ماش كي voilà تاتسالم كان كي شي طح شي طح هذا خلي كتسالم بدا délicatement كان هكا ها خاطر موش هذا تخدم فوق ال blanc d'œuf فاكي. Voilà, تخدم فيك ستاوي ميكفسيك واقد دارهم في la moitié وتسالم تاع كلشي في. Voilà, les filles, تخدم كان كان les mouvements يا كا كيون تجي هكا. Il faut pas mélanger comme ça نا comme ça دير هكا هكا délicatement تسفسي مثل ال blanc يا كي داخل الشوكولا ني. Et voilà البنات ما تولي هكا la pâte كي تفرديكا تولي بقات تسمين مثل تقدر مثل الكيساني كنتي ولمن تخدم. ولا مثلا la pâte كي تزوره تشكيت في كثير شي لي بون وقد عيثنا غادي. Voilà, les filles. Et voilà البنات la mousse نتا توجد خدمة شطح هكاكي la déco رابي un peu chocolat باش دي فراكا les bords انا نشطح les pistaches. Voilà. Et voilà البنات, c'est mon dessert préféré de Ramadan. Merci, صحة فطوركم. مساء الخير الأحباب، كي راكم؟ Ça va? كاين ça va الحمد لله. نهار كامل والعشية كامل رانا في الكوزينة ها الحمد لله لا يعطينا واش نطيبو. هذا ما كان ودرت la mousse chocolat ودوكا ندير les dattes fourrées avec les filles تيهوك داك قلت دوك التوالي تاعكم la recette هذه جا من l'Algérie هايليك النخل الاصيل لاش نزيدو ما نزيدو والو. لا لا الله يبارك على الخير تاع بلادنا. Voilà, voilà, suivez-nous les fêtes c'est les dattes او ندمنا عليها recette que je fais moi-même. قامتها هاك وهاك c'est moi. voilà voilà البنات، التمر هايل. اشو كان il faut choisir les dattes نيقور نشيطح ماشي تي داك يفسين باش طفنت. voilà كيما هذا، ها هكا لا تيكي يقورن هكاكي، ها انتي تسير وكي يفسين مولا شو تطاف نتا، يعني كي يفسين حمله السير ضعف تقشيشي parce que ولا يوم شيطح داخل. ها وما تشلل غاكاكي قطعات سكيو عاو كليس ال papier الا قال لي sec تجبد شي طوح هذه يغال sec. هاي voilà البنات، تصفض ثوكا كتعقاي تعقاي. voilà les filles، تاس نتي تكسر عقايا هاثا قطعات غلقا كي parce que تنعمرو كاس les cacahuètes اكي. هاي voilà البنات، تنكسر سكر عقاني تا تخدم تا تديزم هاك. voilà ايوا كس كسرة انا ساقة تجمت تواقي سخمة واقي noix de cajou استخدم هكا على الداخل. après تخدم هكاكي un petit cœur. voilà تخدم هكاكي un petit cœur. البنات تسفسير شوكولا يا قالت نخدم معاك فوري ديك خمرة سنتور كل عمرة فنتك داخل خمرة des petits cœurs ثيا فجع فنت كان كني انت دابا تزين راك سفلى تفسير chocolat blanc et chocolat noir. voilà هذه راه حمانه تفسير الشوكولا ني البنات، ال blanc chocolat noir كيحملها chocolat noir parce que des régime، يعني les dattes ني sont sucrées. كتقشيشي نتمتت غا في ال pistache، j'adore تخمعوك ال pistache زيكزاوي، j'adore وليت كان شحال شتي j'aime trop. voilà البنات، تنسفسر دو الشوكولا ني خدمة هكا des petits cœurs نخدم غير داخل هاكي. voilà ديكوريا ثقشيشي شكيت ال pistache هكيك، j'adore. البنات يبان مدينا صحة فطوركم، je vous embrasse. مساء الخير الأحباب، كي راكم؟ ça va؟ انا ça va الحمد لله. اليوم الجلبانة مع ثيفغوا نكلي في مولت نقاس ثيفغوا ثيفغوا. voilà avec le veau هكذا les carottes، c'est tout. ها ال veau ياكاش كيف نفس السم نفس العكسو. voilà نوري لكم la recette. البنات كاع راهم هنايا، وحده تقشر لي البصل، وحده les carottes، كل وحده اش دير ما شاء الله. هذيك زعما ال veau كي des petits morceaux بالكش كيف دابا نحمل غاكسو مي نشطح حتى السم في ساعة نشطح بوكسو هاد تيزاد الماكلاس. et voilà البنات، les carottes نتيزمو هكا des rondelles، ها هكا واش تيزيرو تمشطوحنت. voilà استعمل هكا البصله اللي في حتى يقلو الزيت العقاقه تاع قام كيما كنتي هو كل يوم دا شو les épices يحمل خماس الزيت اللي فيه طوماطيش طبوات les épices كاع قاعو كاين فلفله بالكاني فلفله زكاع الكمون سخلضها ثني كل ساعه شطح القرفه وحدس كي تشطح القرفه اليسيا كي تشطح la cannelle. merci toute l'équipe راهي derrière، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. اليسيا الريد عسنتي دوك داك تغم اي خساري وكشمي زاف وصغير السيط ابقى بال طاطا كشمي يكشمي كل هاكي ال citron ياكي سيزاري او انت دامين لا تلعبوا ديك. ايه هش كيف هي الطاجاكية البنات اللي رجلتي الدونيت اقام دبي ثاني وثانت هكا اليسيا. اي ربي ذا الخير ان شاء الله سلامات سكودا انت عيشيا تواليا السر كيرث داين c'est la fin du monde الخاوة داين داين لازم ندير ربي الصبر ان شاء الله هاتني نصر ربي الشفاء. يسترنا ويستروا كل المؤمنين. ها رمضان وما رمضان. كنجمعو كي مسترقنا كتنشاختي شكي ها ما دار غمو ثغيرة. انا تجمعو كذاك حمل غير نغزة جلع الدخ. هادشي مثيدة البنات. Oui. قالت لي تستحق تهضر سي الكاميرا. اي voilà ثانا ونستا شحال نضكر ثان la poubelle خير لا ولا الماكلة ني ها. لا هذا la poubelle نتحك عضاك كاش يطيح باش تقيمة تيش بحالين يا البنات. انا اللي فاسني وغانوك دي فالكان انا نبقى نحك سلي ماكي. اي voilà البنات راح نتا غتسلي شي طاحت تا غير وكسو مني. الله صحة فطوركم يا الشكث طيجاكي راح راحنا لا راح يدوني الحمد لله تيسدو مع ربي ان شاء الله هكا في المؤمنين. البنات مساء الخير عليكم، كي راكم؟ انا مازال ما خرجت من الكوزينة. ها ها وليك دوكا صحة فطوركم. اتنا الجلبانه تاعي شفتوها ولا مازال؟ يلا هي انايس هي نقطع les enfants. صحة فطوركم الأحباب. ايش هذا؟ مني مريض شي طاحة أليسيا مريضة مني شطح ان شاء الله. قيمة قيمة كيف الجواز مني. ميرسي. لا ويدا مش الحشيش ان شاء الله بس ترى كاين. الأخبار. C'est de l'eau. C'est de l'eau. Voilà البنات صحة فطوركم. Merci à toi aussi. Ça va monter à Paris. Mais Chloé, c'est le truc mais sans le gaz. C'est de l'eau. Non, c'est vraiment le truc. كي تشطح برا.